بكل المشاهدين والمتابعين في فقرة الصحة حياة. تعودناكم كل يوم سبت أنه نطرقوا للمشاكل الصحية التي تتعلق بالطفل. موضوعنا لها اليوم هي الديدان المعوية عند الطفل اللي ممكن تسبب بعض الأعراض المزعجة عند الطفل، ممكن أيضا تسبب حكة وأيضا ممكن نقصان في الوزن، وهذا اللي ممكن يقلق كل سيدة على طفلها. اليوم كل أسئلتنا تتعلق بهذا الموضوع، كل شيء، الأسباب والأعراض والتشخيص وحتى المضاعفات والعلاجات والوقاية. راح تجاوبنا على هذه الأسئلة ضيفتي لهذا العدد اللي نرحب بها الدكتورة طالب كتير حفيظة، طبيبة الأطفال. مرحبا بك. نعم، هي طفيليات تعيش في الأمعاء، يعني عالة على الجسم الإنسان. والطفيليات، مش معنى الطفيليات؟ هو الكائن الذي يعيش معنا، يأخذ منا ولا نأخذ شيء منه. فهي طبعا هي عبارة عن ديدان تعيش في كل الأجسام، ودفا تكون تبان سيمبتوماتيك، تجي عندها اعراض، ودفا كاين انسان عنده هذا الديدان وما تكونش عنده الاعراض. عندما تكون بشكل كثير بكثره تكون لا بروليفيراسيون بزاف، هنا تكون الاعراض تاعها، وكي تكون قليله ما تكونش الاعراض. هذه الديدان ممكن تصيب الكبار والصغار ايضا طبعا. ممكن حتى قلتي دكتوره انه تتكاثر حوالي 10,000 او 20,000 بيضه تكون للديدان، يعني منظر يكون مرعب. نشوفوا بعد قليل صور هذه الديدان، ونقول للمشاهدين فقط انه اخترنا موضوع نهار اليوم لانه مشاهدين كثير تواصلوا معنا على صفحتنا على الفيسبوك وطلبوا هذا الموضوع، خاصه سيده كانت غير كما بعثت لي قالت لي لابد انه تكون عند القريب العاجل، لانه عندها طفلها لمده معينه قريب سنه وهي تعالج وما راحلوش المرض. تحدثنا عن الديدان، من واش تجي هالديدان؟ هي كما قلت لك هي تعيش في جسم الانسان، اون جينيرال تكون اسيمبتوماتيك، ما عندهاش اوكان ما عندهاش اعراض. بس كي يكون باغ اكزومبل الطفل ياكل بزاف الحلوى تكون لا بروليفيراسيون اكثر ويكون عندها اعراض. يعني اسبابها من الحلوى، الحلويات كثره الحلويات تسبب لا بروليفيراسيون لا مولتيبليكاسيون تاعها. ما عندهاش علاقه بالنظافه، نظافه الخضروات اللي ممكن ما تكونش مغسوله مليح. تكون في كونتاميناسيون عندها علاقه يعني بالنظافه، في العدوى ماشي السبب. ماشي بالسبب. نعم. طيب الاسباب كما قلنا انه ممكن تجي من جسم الانسان عن طريق الحلويات، خاصه الاطفال نقولوا عندهم بكثره لانه يحبوا ياكلوا بزاف الحلوى. اسبابها قلنا عليها. اذا ممكن دكتوره نتحدثوا على الاعراض، مهم جدا يعرفوا المشاهدين انه في اعراض تظهر على الطفل وهكذا تعرف انه في تشخيص المرض. وشنو هي الاعراض؟ يعني هو المشكل الكبير في الليل، يعني تصبري كما قلتي انت، هي كيفاش تكون هذيك الانثى. هي شوفي كيفاش تبدا لا مولتيبليكاسيون، هي تكون بيضه صغيره. نعم. ما الطفل يكون يلعب كيحك في الليل، يحك بزاف، سي لو بروريت، سادي باسكو تاكل. علاش تاكل؟ دوك كي نفهموا لو سيك نفهموا علاش تاكل. نعم. هذيك البيضه الصغيره كيكون يحك يديها في طفلتيه، صافي كي يدير يدو في فمو هذيك البيضه تدخل في الامعاء تاعو وتتفقس وتعطي دي لارف صغار. هذوك لي لارف يكبروا يعطوا الانثى ويعطوا الذكر. نعم. وتزوج الانثى مع الذكر يعطوا عائله كبيره. والانثى واش دير في الليل؟ باسكو مع حراره الليل مع تحب لا شالور تهبط الى فتحه الشارج. نعم. وتبيض تما حوالي 10,000 الى 20,000 بيضه. صافي ايماجينيفو عندك 10,000 بيضه، كيفاش حبيتي ما تكونش العدوى؟ سي نورمال. وتاكل بزاف. علاش؟ باسكو البيضه عندما كي تخرج مع ماده سبستانس جيلاتينيز، هذيك الماده تلصق في البيضه في فتحه الشارج. سي بور سا كي نديرو تقول لك درت له التعير ما عنده والو، كي نديرو لا كوبرو بارازيتولوجي دي سيل ما نصيبو والو، باسكو البيضه راهي تلصق في فتحه الشارج. سي بور سا الدياغنوستيك ماشي لا كوبرو ما تبان والو. سوا تشوف يماها تشوف نقول لها تعس في الاوساخ، تشوف هذاك الاخر كي كونتي البوش براز الطفل تقدر تشوف ديدان، تشوف لا بليبار بالعين المجرده تشوفهم. نعم. ولا تعسوا في الليل باسكو كي تخرج هي اكثر في الليل الانثى الام تعسوا في الليل تحكم اون لامب اون طورش. هذا الحكه تكون بزاف في الليل، في النهار ما تكونش بزاف، ولكن باسكو في الليل تبيض هذوك البيض تاعها في الليل. نعم. وكي تبيض كاين هذيك الماده اللي تعطي الحكه هذيك. في اعراض اخرى مثلا نقص شهيه او مشاكل طبعاً. اخرى تظهر عند طبعا الطفل؟ باسكو هذيك الطفيليات ياكلوا معانا، صافي كي ياكلوا معنا واش ناكلوا نتقاسموا معاه، كيكونوا بزاف بكثره صافي نتقاسموا معاه الاكل، صافي ديجا الطفل هذايا ما يكبرش، يبدا ما يسمعش ويبدا يبان توجور يبان شغل اصفرار، عنده اصفرار. نعم. ماشي تاع الانيمي. في امساك، اسهال، دي فوا امساك ودي فوا فوالا امساك واسهال. نعم. ودي فوا فوالا هادو هما شوفي لا فورم تاعهم شغل سباغيتي بليتو شغل فيرميسيل صغير. وهذيك سيرمون البيضاء بيوضه فوالا بيوضه. وتشوفي الانثى والذكر
الذكر. الانثى اون جينيرال عندها لاكيو تاعها شويه طويله بارابور للذكر، وتكون طويله عن الذكر. اللي كتشوفيه الصغير هو الذكر. الذكر والانثى طويله عليه ابخي 1 سنتيمتر الانثى، والذكر 3 ملم. نشوفوا الصوره اللي كانت قبل هذه الصوره، لانه نشوفوا الموضع اللي تجتمع فيها الديدان. هنا عندنا فوالا هذه لا فورم تاعها، شوف واش عامله لا فورم تاعها، عندها بتيت هذه انثى، باسكو تشوفيها في لاكيو تاعها طويله بوينتو، والداخل تشوفي البيض متستف لداخل. هذه الانثى بين زوج انثى. نعم، مشكل في هاد الديدان انه ممكن تكون العدوى كبيره، لهذا الانسان انه حتى ياخذ العلاج لفتره لكن يعاود يتعدى. العدوى كيفاش تكون؟ العدوى كيكون الطفل هذا كيحك ويعاود يدير يدو في فمه، وثاني هذا المشكل تاعهم كما قلتي العدوى. هذا البيض هذايا كيكون مرمي في الفراش، يقدر يعيش 20 جور 20 يوم ما يموتش، مع الحراره الطبيعيه ما يموتش. صافي هذاك الفراش هذاك يعاود يرقد فيه، من عطيتو له الدواء يعاود يرقد في هذاك الفراش، يعاود يعدي روحه انسي دو يقدر يعدي حتى انسان اخر يقدر يعدي. هذاك من في الباك يقدر من في هكذا تتنفسيه، باسكو في الهواء يسون فولاتيل، هذوك البيض شغل يطيروا في الهواء. صافي تقدري تتنفسي وبعد تعاودي تاكليه يهبط لك، وتقدري تعدي روحك ولا ما درتيش نيتواياج جينيرال. لازم يتنقى كلش، والوقايه مهمه، وحتى العلاج لازم نحكوا عليه بالتفصيل. ولكن الان فقط نكملوا في ممكن المضاعفات اذا ما كانش فيه علاج للديدان. وشنو اقصى مشكل ممكن تصير؟ في الحقيقه سيتو مالادي بيني، يعني خفيفه ماشي حاجه، يعني ابار المشكل تاعها كيخرج في الليل والطفل ما يرقدش مليح ويولي نيرفي ويولي اجيتي. وشنو تقدر تعطي؟ باسكو وين جا الموضوع تاعها؟ هذيك الموضوع وين يسكنوا قريب لابنديس لو سيكوم ولا لا ريجيون في الدخله تاع لو كولون تاع الامعاء الغليظه، قريب للزائده الدوديه. ممكن يسبب التهاب داخل الزائده الدوديه، يقدروا يعيشوا داخل الزائده الدوديه، يقدروا يعطوا اون ابنديسيت كوميم، اون ابنديسيت. ويقدر هذاك البيض الثاني يمشي الى عند الطفله القدام ويعطي التهابات بالقدام، ويقدر يمشي الى الاعضاء التناسليه تاع الطفله ويعطي دي سالبينجيت افيك الا لونغ، يعني يسبب مشاكل حتى لانه الجهاز التناسلي للمراه يكون قريب من الشرج، لهذا ممكن تنتقل البيوض والديدان وتسبب l'inflammation تاع لي ترومب. تقدر تعطي لي سالبينجيت، صافي كوميم لي كومبليكاسيون اوروزمون رار، بصح سا اكزيست لي كومبليكاسيون. سي بور سا يفو لازم تداويها ما تخليهاش. الحكه هي اهم عرض حتى نقولوا انه هذا الطفل يعاني من مشكل الديدان، ولكن التحليل والتشخيص البراز هنا نتاكدوا من التشخيص. هكذا يعني لابد انه ياخذوا البراز للطبيب اللي يتاكدوا التشخيص دكتوره. نعم ديجا كي تشوفهم هي خلاص اوني سي كونفيرمي. واش التشخيص يعني الدياغنوستيك نوعيه فوالا يعطيك سي لو سكوتش تيست. واش هذا لو سكوتش تيست؟ باسكو ما قلت لك قلت لك هذاك البيض يلصق صافي ما يقعدش، ما تصيبش في البراز. تحط سكوتش في فتحه الشرج مع الصباح قبل ما يدخل لي تواليت، تحط له سكوتش في فتحه الشرج باش هذاك البيض يلصق لتما، وتحطوا يعطوا لها اون لام تاع الزجاج تلصق هذاك السكوتش وتديه تجي لابوغاتوار يشوفوا هذاك البيض في المجهر. من دون ما تاخذ البراز تحط برك سكوتش هذا تديها يتاكدوا من التشخيص. نعم. طيب العلاج دكتوره، انه المشكل انه حتى في العلاج لابد انه الاسره كامل تاخذ العلاج. نشرحوا بالتفصيل العلاج المشاهدين. لا كاين علاج الحمد لله، كاين الدواء، كاين فلوفيرمال، كاين يعني بزاف لي زونتي المنتيازيك، كاين علاج. كاين يقول لك كيفاش تشرب به الطبيب، يقول لك شرب به par exemple une cuillère à café ou un comprimé par jour pendant 3 jours وتقعدي 15 يوم ما تشربيش. لماذا؟ علاش التفادي هذيك العدوى نعاودوا له ابخي 15 جور، باسكو على بالنا هذاك البيض يعاود يعاود لو السيكل 22 واحد اخرين صافي لو سيكل لونير سور لا لون يروح يعاود يولي سور لا لون، صافي كاين دوره واحده اخرى. سي بور سو يقول لك 15 يوم ولا 20 عاود يخودي ان اوتر كور. هذا الدواء. تاكدوا من العلاج. ونصائح حتى تتماشى مع العلاج، مثلا نقولوا للسيده تقصص اظافر الطفل، وممكن نصائح في المنزل. وشنو هي الوقايه. هذاك الطفل تاعك واش دير؟ تغسلوا كاع لي سوفيتمون تاعو، لي دغا تاعو تغسليهم اشاك فوا تبدلي 2 فوا لي سوفيتمون، صافي وتقطعي له الاخر الضفادر تاعو. نعم لي زونغل تاعو باش تحبسيه هذيك العدوى. نعم. وكاع العائله لازم تاخذ العلاج. 3 ايام ابخي 15 جور يعاودوا ياخذوا 3 ايام. هي مضادات كونتر بارازيت ضد الطفيليات. كاين لي ميديكامون اون جينيرال. كاين هنا اون الجيري كاين لو فلوفيرمال، فلوبندازول،
يعني هذا أهم شيء يقال فيما يخص الديدان المعوية اللي ممكن تصيب كل الأشخاص ولكن خاصة الأطفال ويكون فيها مشاكل. التأكد من التشخيص بعد وضع كما قلتي دكتورة السكوتش، يعني هكذا حتى السيدة تروح تشوف وتاخذوا التحليل وتأكد أنه الطفل عنده ممكن هذا الديدان، ومن هنا يبدأ العلاج لابد أن يكون كما تحدثنا الآن لكل الأسرة، وأيضا النصائح التنظيف والوقاية، أنه حتى في الأفرشة لابد أنه نغيروها ونغسلوها جدا، أنه البيض يقعد 20 يوم. إن شاء الله تكونوا استفدتوا معنا، والسيدات اللي بعثوا لنا على صفحتنا على الفيسبوك يكونوا تابعوا عدد اليوم وعرفوا كل الإجابات وكل الأسئلة اللي في بالهم، إن شاء الله نكونوا طرحناها وجاوبنا عليها. نشكرك مرة أخرى دكتورة طالب كتير حفيظة طبيبة الأطفال على حضورك على كل هالمعلومات القيمة، ونقول لكم نهاية فقرتنا لنا